ازيكم عاملين ايه؟ لو عندك فراخ ولا تسلقيها ولا تحمريها بالبصل المكرمل هتعمليها هتطلع معاكي مستوية زي ما قال الكتاب، ولونها حلو جدا وطعمها حلو جدا لانها شاربة كويس جدا من التتبيلة. تعالوا نشوف عملنا ايه. جبت 3 فرخات حجمهم صغير مش كبير وغسلتهم كويس جدا، وكل فرخة قسمتها على نصين. الوصفة بتاعتنا دي لازم الفراخ يكون حجمها صغير، تمام كده؟ عندي 5 حبات من البصل حجمهم متوسط قطعتهم جوانح. انا هنا استخدمت البصل الاحمر، انت ممكن تستخدمي الابيض الاحمر زي ما انت عايزه. هحط عليه معلقه كبيره من عصير الليمون ومعلقه كبيره من العسل الاسود. العسل الاسود هيخلي معاكي البصل طعمه حلو جدا. طب مش متوفر عندك حطي معلقتين كبار من دبس الرمان. تعالوا بقى نشوف التوابل بتاعتنا. عندي توم باودر، بهارات الفراخ، فلفل اسود، سماق، ملح، بابريكا، البهارات السبعه. كل التوابل اللي انا قلت عليها دي معالق صغيره. هحطها على البصل وادعكها دعكه كويسه لغايه ما البصل ده يجيب ميته خالص. هاخد بقى ربع كميه البصل واحطها على الفراخ، وادعك الفراخ كويس جدا بالبصل دوت عشان تبقى طعمها حلو. تدعكيها كويس جدا. انا هقعدها اقل حاجه ساعه في التلاجة. انت كل ما تقعديها وقت يعني وقت اطول هتاخدي طعم احلى. بس بصراحه انا قعدتها ساعه وطلع طعمها حلو جدا وريحتها حلوه جدا. بعد كده بقى هنجيب المقلاية ونحط معلقة كبيرة من الزبدة ومعلقتين كبار مليانين من الزيت، وهننزل بباقي كمية البصل. ونبتدي بقى يا ست الكل نكرمل البصل، بس ما تخلوش ياخد معاكي اللون الغامق. انا عاوزة اكرمل البصل بس في نفس الوقت مش عاوزة اللون يغمق معايا. ما تعليش البوتاجاز قوي، خلي البوتاجاز على درجة حرارة متوسطة عشان ما يتحرقش منك البصل من الجناب في الصينية، تمام كده؟ هو ما بياخدش وقت خالص. كده اتكرمل معانا البصل وبقى لونه حلو جدا. انا زي ما قلت لكم مش عاوزاه ينشف، انا عاوزاه يكرمل ويبقى قاعد بنفس اللون الذهبي الفاتح ده، مش عاوزه اللون بتاعه يسود. بعد كده هجيب الصينيه واحط فيها البصل اللي احنا عملناه، ونفرد بقى البصل ده في قاع الصينيه. صينيه بقى بايركس، صينيه تيفال، صينيه ألمونيا. ما تعطليش نفسك على اي حاجه يا ست الكل، الصينيه الفاضيه عندك. بعد كده هتفردي البصل في قاع الصينيه زي ما انت شايفه كده. وبعد كده هتجيبي الفراخ وتبتدي ترصيها. انا زي ما قلت لكم سبت الفراخ لمده ساعه في التتبيله. تبتدي بقى ترصيهم جنب بعض كده، لان كمان لما هيستووا، لما الفراخ يعني هتستوي حجمها هيقل، فانت زنقيهم جنب بعض عادي مفيش اي مشكله. بكون بقى مشغلة فرن البوتاجاز على درجة حرارة 190، وبسيبها قد ايه؟ بسيبها لمدة 50 دقيقة. هي عشان حجمها صغير هتاخد معاكي بالظبط 50 دقيقة. كده رصيت الفراخ كلها وحطيت باقي البصل اللي انا كنت متبلة بيه الفراخ على الفراخ كده زي ما انتوا شايفين، وغطيتها بورق زبدة كويس جدا. وبعد كده هغطيها بورق ألمونيا كويس جدا وادخلها فرن البوتاجاز. واول نص ساعة بحطها في على أرضية الفرن من تحت. بعد كده برفعها على رف أوسط وأولع لها الشواية من فوق، واشيل من عليها على فكرة ورق الزبدة ورق الفويل بعد أول نص ساعة. هتاخد معاك اللون القمر ده، طلعيها على طول. شايفين البصل؟ بجد يعني طعمه حلو جدا ومنزل صوص حلو جدا. انا عملت معايا رز مبقر. انا الصراحه ما رضيتش انزله معاكم في الفيديو دوت، ما رضيتش يعني اعمله معاكم في الفيديو ده عشان الفيديو ده ما يكونش طويل عليكم. بس انا عاملاه كتير في القناه، ممكن تشوفوه في القناه وتشوفوا الطريقه بتاعته. بجد يعني الفراخ مستويه كويس جدا وطعمها حلو جدا، ويا ريت تجربوها. ولو وصلتوا معايا لغايه هنا يا ريت تعملوا بقى لايكات كتير وشير كتير، وتعملوا لي متابعه لقناتي على اليوتيوب ومتابعه لصفحتي لصفحتي على الفيسبوك. وبألف هنا مقدما.